زرعت انا ورفقاتي والله انبسطنا كثير وهيك والله يعني شيء حلو يعني هيك الشيء بيعلمك انه انت تستفيدي بشيء هاي هدول بدنا نزرعهم هدول ناكل منهم يعني بدنا نزرعهم زرعناهم بايدنا زرعنا خيار زرعنا بندوره زرعنا باذنجان انا ماني متعلم زراعه خالص ولا زارع يعني والله انا انبسطت كثير يعني شغله كويسه وبتعلم.